هسه شو نختار ياها من يمهن؟ نختار لك وحده، فضل. طلع لي البيج، اهم شيء البيج الطالع. عيني، هذا البيج، like واشتراك وسووا لنا دعوه لاصدقائكم. لا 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 لا. بدون هاي الشغلات؟ مجاد يا هاي سوالف مال مجاد يا هاي يعني. ايش نختار بالله؟ يا هاي اللي خليت بيها صورته اسم امي. لك يلا. يلا خلينا ناخذ هاي، والله مرزوقه ومباركه اذا طلعت لها، وعلى اذا ما طلعت لها انا ادري بيها مغضوب عليها. لين كوين. لين كوين. مو مرطب هذا مال بشر. يلا بالعافيه. بالعافيه. بالعافية. وعلى الخير. ايش ربحت ويانا البنيه؟ جائزه. هي. مقدمه منين؟ من page الرصافه الاكسسوار. راسلوا ال page مالتنا. ويصير خير. نفتح بعد وحده؟ لا، ها هي. لا. والله ها منا هي. منا. ها هي عيني. هاي وحده يا معود، زهرة الفرزدق. يلا. وياهن. يلا اسحب بعد الثانيه. تطلع امه لا؟ كيف تطلع؟ يلا. اذا طلعت دلال ما تزوج جبتها لو شي يصير طارة بالجو طلعت دلال. عيني، دلال رمضان، بالعافيه بالعافيه الجائزه. ما تزوج بنتك. اقطع. طلع.